انا خرجت على ود ولدي، انا ما يمكنش حق ولدي يمشي هكاك. راه باه ما تكونش هي الماديات. هو كاين شي ولد ما تيعيش بالماديات، ما كاينش شي ولد تيعيش بلا ماديات. هو براسو طوموبيلتو ما كيديرش لها المازوت باش تزيد، موطورو ما شاء الله BMW ما كيديرش له المازوت وال vidange باش يزيد. راه تا ولدك خصو مازوت و vidange باش يعيش وباش يزيد وباش يكبر وباش تلقاه. سالينا غدا ولا بعد غدا نقد انا نطلق انا وياك في عرس ولدك، واخا حنا مطلقين، ويقول لهم هذا بابا دار معايا الواجب وهذه ماما دارت معايا الواجب. الله يهديك ولد الناس، ما بقاش تكذب، ما كتكذبش عليا انا، كتكذب على ولدك. اذا سهيلة نقول لك سهيلة نعم. لا انت بصدد رفع شكاية اخرى؟ ما ان شاء الله تسالي العطلة القضائية من حقي من هادشي اللي كان. شوف نقول لك واحد الكلمة ملي قلتها له مؤخرا، من نهار اللي قطعتي التليفون على ولدك قلت لك اشرف واش تزيد لولدك شي حاجة حبيان، قلتي لي انت براسك واخا تمشي للمحكمة راه ما عندهم ما يزيدوك، وقالتها لك شي قضية، وانا قلت لك اذا حنا غنلعبوا هكا، قلت لك اذا انا وياك غنعاوتاني غنمشيو للمحاكم وهذا. قلتي لي هذه المرة قلت له راه نثبت باللي راه انت عايش في بلجيكا، قلتي لي واخا تثبتي غنحط لك باللي انا معاق وتنعيش ظروف صحية خايبة في بلجيكا. هاد الهضرة قلتيها لي وانت عارف هاد الشيء. بركة اشرف خلي شوف راه انت راه تنقولها لك، راه انت اللي خليتيني نخرج لهاد الشيء حيت وليت خايفة منك. وهادشي ماشي خايفة منك، وليت خايفة تحط لي شي وثائق ما كايناش. راه من شفت هاد الشيء وتبارك الله ديك العيشة اللي عايش انت الله يزيدك ويعيدك الله يكمل عليك. انا ما تنهضروش على الزواج، انا كنأكد عليكم كنهضر على الحالة الاقتصادية والمادية ديال الابن ديال الاب ديال محمد جود اللي هو الابن د اشرف. ومن حق الولد يستافد من داكشي دباه، راه هو تيسمي راسو ابو جود وبغيتو يكون ابو جود قبل ما يفوت الفوت. سهيلة في أحد اللايفات ديالو برفقة الزوجة ديالو لربما في إشارة منها شيماء قالت أنا الأم ديالي عمرها طلبت النفقة. تبقى ديك الأمر خاص بالأم ديالها، هو يمكن ماما باش كانت ميسورة، يمكن كانت قادة. أنا راه ما قاداش، راه ماما اللي كتنفق، وتنقول لها من هذا المنبر الله يكمل عليك بخير شيماء والله يرزقك الذرية الصالحة، غتولدي وغتجربي وغتعرفي وغتحسي وغتقولي قالت سهيلة. راه خصوصا لما كنتيش خدامه الله يكمل عليك بخير، وتنقولها لك بالقلب الخالص وما فيها حتى شي غيره من جهتك. راه تنقولها ونعاودها، الا ما كنتيش غتكوني نتيا كانت غتكون وحده اخرى، وراه déjà انا عارفه وعارفه وعارفه وعارفه. اشراف ما تكذبش على ولدك وتهلا في ولدك، وبركة ما تخليني مجرجره في المحاكم. انت راه عارف هادشي دايرو غير ضد انا، نبقى نضرب تماره. كنت قلتيها لي فمك، قلتيها نبدا نخليك تدوري في المحاكم، نخليك لابسه الجلابه وتدوري في المحاكم، وفعلا رانا عييت. وانا